بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي حبايب طمطومه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير مع فيديو جديد. وصفه جديده من وصفات طمطومه. اللي ما يعرفنيش انا فاطمه خليل، ودي كانت ماما طمطومه للطبخ. ويلا بينا بقى على الوصفه. النهارده ان شاء الله يا حبايبي احنا هنعمل وصفه بيتزا الفطير الشرقي. حبيبتي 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 بسمله طلبتها وقالت لي اعملي لنا بيتزا الفطير الشرقي يا طمطوم، وانا ما اقدرش ما اعملش حاجه اي حد من حبايبي ومتابعيني يطلبها. فالنهارده ان شاء الله هنعملها بطريقه سهله وبمقادير سهله ميسره لينا كلنا ومش مكلفه. تمام تمام. يلا بينا بقى، يلا بينا. زي ما انتم عارفين ده منخل. طبعا كلكم عارفين المنخل ده بتاع زمان، ده بتاع ماما الله يرحمها. فاحنا هنعمل ايه؟ هنجيب 3 كوبايات دقيق. دي اول كوبايه. وعلشان وانت بتنخلي الدقيق ما يتبعترش، هتروحي حاطه الدقيق كده كافيه كوبايه، وتبتدي تحركي بالشكل ده. ما تبعزقش ولا اي حاجه. هكمل الكوبايتين وارجع لكم تاني، بس قبل ما اكمل الكوبايتين تكونوا عملتوا لي لايك وشير، واللي مش مشترك في قناتي يشترك واهلا بيه. واللي بيشترك يا جماعه يقول لي اسمه في التعليقات عشان اشكره في الفيديو اللي جاي. بعد طبعا ما دخلنا الدقيق اهو يا حبايبي. طبعا ال3 كوبايات دول تقريبا نص كيلو دقيق، لان الكوبايه دي اكبر من المج شويه، فالكيلو منها 6 كوبايات، لكن الكيلو من المج 7 كوبايات ونص. فدول كده 3 كوبايات. هنعمل ايه؟ دي معلقه ملح صغيره، ومعلقتين سكر صغيرين برضو، ومعلقه زعتر. ممكن تحطي زعتر، ممكن تحطي فلفل اسمر، ممكن النكهه اللي انت تحبيها تنكهيها بيها العجين، ماشي. ممكن حبه البركه زي ما انت عايزه. هنضيفهم كده، وهنقلب بقى السكر والملح والزعتر في العجينه، في الدقيق بتاعنا. عجينه الفطير يا جماعه مش بتحتاج خميره ولا اي حاجه، ولا بتحب الخميره خالص. آه، هي العامل الوحيد عشان ترتفع وتورق هو الزيت على السمنه او على الزبده. بعد ما قلبنا كده، هنبتدي بقى نجيب الميه بتاعتنا. طبعا الميه بتاعتنا تبع الدقيق بتاعك، بس اهم حاجه انت بتحطي حبه بحبه، ما تحطيش كتير، علشان خاطر نشوف ايه العجينه هتاخد قد ايه وهتحتاج قد ايه حسب الدقيق. طبعا ايه احسن حاجه بقى زي ما قلنا ايه؟ الايد. والايد كده، دفى الايد كده في العجين يا جماعه له، يعني له حاجه تانية كده، بيخلي العجينه حاجه تانية. احنا بقى مش عايزين العجينه بتاعتنا تكون ايه، تكون يعني طريه قوي، لا. كده وانت بتحطي كده الميه هتحطيها حبه حبه. ال3 كوبايات دول هيعملوا لك بزيتين متوسطين حلوين قوي زي الفل. طبعا انت هي يعني انا بعجن كده بقى لي 5 دقايق تقريبا. لو انت لقيتيها لسه بتلزق في ايدك شويه، تقدري بس تبلي ايدك كده شويه زيت صغيرين وتعملي بيها بحيث ان هي العجينه تسيب ايدك. بس بصوا بقت جميله ازاي. طبعا العجينه هي بعد ما خلصناها هو المفروض ان احنا بنسيبها تريح وبعدين نقطعها ونسيبها تريح تاني. بس علشان للناس اللي هي فاضيه ماشي اوكي، يقطعوها ويسيبوها تريح، وبعدين بعد ما يقطعوها يسيبوها تريح تاني. بس احنا بقى مش فاضيين، فاحنا هنعمل ايه؟ سيحنا هنا زيت على سمنه، وده هنستخدمه يعني مش كتير ولا حاجه، ده حوالي نص كوبايه. وحطينا هنا طبعا على المفرش السيليكون. هجيب ده كده عشان تشوفوها اهو. حطينا كده شويه من الزيت على الزبده، ده زيت على زبده معلش. واهي تبرمي بقى العجينه كده بالشكل ده، وهنقطعها على حسب ما تيجي. هي هتيجي تقريبا كده 8 قطع. هنجيب بقى القطعه هنلفها كده اهو بالشكل ده، وهنحطها في الزبده اهو. اهو من ال8 قطع. هجيب بقى اديني وشهم كده.
وهنسيبهم بقى في الزيت والزبده دي حوالي نص ساعه. ليه؟ انت كل ما بتسيبيها العجينه بتريح، فبتيجي تريحك في الفرد لما تيجي تفرديها، وبتتفرد معاكي بسمك رقيق جدا. فاحنا هنسيبها، هنغطيها ونسيبها نص ساعه تريح لغايه اما نعمل الحشوه اللي احنا هنعمل بيها البيتزا. يلا بينا على البوتاجاز، يلا بينا. طبعا حبايبي هنيجي بقى لحشوه البيتزا. النهارده ان شاء الله هعمل بيتزا بالفراخ. دون صدر فرخه انا فرماه في الكبه، وصدر فرخه صغير كمان يعني. ودي طماطمايه واحده بس فرماها فرم بس مش ناعم قوي. ودي نص فلفلايه حمراء ونص فلفلايه صفراء. وعندي هنا بصله مفرومه، وتوابل نص معلقه فلفل اسمر، ونص معلقه بهارات 7 بهارات، وربع معلقه كمون، وهاخد كمان معلقه دبس رمان، وطبعا الملح. هنروح بقى على البوتاجاز علشان نعمل الحشوه بتاعه البيتزا بتاعتنا. كده حبايبي صينيه على البوتاجاز او طاسه، حطينا فيها شويه زيت بالبصله بتاعتنا. بعد ما نزلنا بالبصله بتاعتنا هنشوح فيها لحد بس ما ريحه البصل كده تظهر، وبعدين هحط الفلفل برضه هشوحه، وبعدين هنزل بالفراخ المفرومه. ممكن بقى انت تعمليها بالسجق، ممكن وتعملي له نفس الخلطه، ممكن تعمليها بالتونه، اي حشوه، ممكن جبن، بس اي حشوه انت عايزاها براحتك خالص حسب ما اولادك بيحبوها يعني. طبعا بعد ما شوحت الفراخ شويه كده هنزل بالطماطم. طماطمايه، هي طماطمايه واحده بس بطعم الفراخ بتاعتنا. وبعدين التوابل، ومش مكترين توابل يعني عشان خاطر طعم الفراخ يبقى ظاهر كده وجميل. الملح بتاعي، بالشكل ده هسيبها لغايه اما الطماطم تنزل ميتها والفراخ تشرب الميه كلها وتنشف، وبعدين في الاخر احط لها معلقه دبس رمان. هسيبها على نار هاديه بقى لغايه اما تتسبك في بعضها، ونرجع تاني يكون العجينه كمان ارتاحت، ونرجع نكمل وصفتنا النهارده. خليكم معايا، بس فضلا وليس امرا انزلوا لي بقى اعملوا لي لايك وشير، وما تنسونيش في الاشتراك للي مش مشترك. استنوني هرجع لكم تاني. طبعا حبايبي زي ما انتم شايفين اهو، بعد ما الطماطم الفراخ شربت الطماطم دي كلها بقت جميله جدا، هحط بقى معلقه دبس رمان، مش كتير بس هي تديلها طعم كده جميل، مزز وجميل. طبعا ريحتها جميله جدا بصراحه. بالشكل ده هسيبها كمان دقيقتين وبعدين اطفي عليها خالص. طبعا كده حبايبي تقريبا فات ربع ساعه. هنيجي بقى هناخد العجين بتاعنا بالشكل ده، وهنحاول نفرده بايدك، ماشي، لو عندك فراده او نشابه كده ماشي عادي. انت كل ما تسيبيه طبعا ان هو يفرد معاكي او يرتاح معاكي كل ما ريحك يعني، وما تلمش وانت بتفرديه. اهو حاولي كده. اهو قد ما تقدري افردي، ما يهمكيش حتى لو اتقطعت كله هيتدارى. وطبعا انا مشغله دلوقتي الفرن وسايباها تسخن
عشان خاطر ايه، الفطير بيحب الفرن الحاميه، عشان خاطر ما ينشفش معاكي. طبعا انت لو عندك صينيه زي دي، صينيه بيتزا ماشي، عندك صينيه المونيا ماشي، كله شغال كله شغال. هنحط طبعا حبه زيت على زبده كده في الصينيه، وهننقل الفطيره بتاعتنا بالشكل ده اهي، ونفردها ونبتدي نرش عليها، لان ده اللي هيورقها. يعني بصوا، هو النص كوبايه هنعمل بيه كل حاجه. هنركنها وناخد تانية. احنا قلنا ان احنا ايه، هنحتاج كل صينيه 4. بصوا انا بعمل بايدي، هو مش محتاج اهو، يعني مش محتاج نشابه اهو. حاولي عفوا ان انت تفرديها كده بالشكل ده. هنجيب الصينيه هنحط التانية عليها اهو. لو اتكرمشت منك كده او حاجه عادي خالص خالص، افرديها حطيها وافرديها، مفيش اي مشاكل خالص خالص خالص. طبعا احنا كده عملنا 2. هنبتدي بقى ان احنا ايه، نحط الحشو بتاعنا. طبعا الحشو ده حسب ذوقك زي ما قلنا. هناخد بقى واحده كمان نفردها هنحطها اهي. ودي بقى حاولي ان انت تدخليها كده من تحت اهي، عشان تداري الحشو بتاعك اهي. هنفردها تاني كده. وهنعمل بقى الرابعه. نجيب الفطيره بتاعتنا او البيتزايه اهو، نشيلها بالراحه خالص. هنحط الرابعه بالشكل ده، وهنفردها بقى في الصينيه كده بالشكل. اهي هكمل التانية وارجع لكم تاني. طبعا حبايبي خلاص احنا كده خلصنا اهو الفطيرتين البيتزتين. ما هو فطير. احنا بقى هنجمل الوش بتاعهم. هنعمل ايه، هنحط حبه فراخ من بتاعتنا دي، الحبه اللي فاضلين كده هنحطهم كده على وش كل واحده كده بالشكل ده. هنا عندنا حبه زيتون، وده فلفل حامي اللي بيحب، نص قرن فلفل احمر، نص قرن فلفل اصفر. هنقسم كده من اي بقى حاجه، يعني مش شرط يعني. هنا برضو بطريقه ارتجاليه يعني اهو كده.
هرش هنا كاتشب كده، بدل يعني انتوا عارفين صلصه البيتزا. احط الفلفل، طبعا احنا بنحب الفلفل الحامي، فبالنسبه لنا عادي، لو بتحبيه ممكن تعملي واحده واحده يعني. الزيتون، دي طبعا جبنه رومي مبشوره، احط برده شويه كده، واحط موتزاريلا بس شويه يعني لما الوش يحمر شويه احطها في الاخر. وممكن تستغني عن الموتزاريلا وكفايه الرومي بس. اهو طبعا بقت بالشكل ده. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ انا مسخنه طبعا الفرن حامي جدا، هحطها على الرف الاوسط، هتاخد حوالي 15 دقيقه، من 10 ل 15 او من 12 ل 15. لما تلاقي الحروف دي احمرت يبقى كده تمام. هطلعها وهرش عليها الموتزاريلا واحطها تاني. بصوا اهي يا حبايبي كده بعد ما فات تقريبا حوالي 10 دقايق. بصوا يعني استوت من تحت كده وبقت جميله واحمرت اهي اهي. هبتدي بقى ان انا احط على وشها الجبنه الموتزاريلا. وهدخلها بقى تحت الشوايه 5 دقايق كده الجبنه تسيح، وبعدين نطلعها وتشوفوها بقى معايا في الاخر. خليكم معايا، ويا ريت اللي لسه معايا في الفيديو وعاجبه الطريقه ينزل يعمل لي لايك وكومنت حلو منه. يلا يا حبايبي. طبعا حبايبي اهي الصينيه بتاعتنا البيتزا، احلى بيتزا بعد ما طلعت من الفرن. بصوا جمال، بصوا هفضيها بقى نحاول كده عشان بس اوريها لكم. مش لازقه ولا حاجه، زي الفل. اهي بصوا، بصوا طبقاتها تحفه تحفه، واكيد طعمها تحفه طبعا. الله، جميله يا جماعه. الصينيه سخنه قوي. بصوا بصوا طبقاتها، بصوا جميله. يا ريت تجربوا وصفتي بالشكل ده، البيتزا الفطير ولا اروع. ان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده، في وصفه جديده من وصفات دمدومه. مع السلامه.